مقابله صعيبة وصعيبه بزاف. الوداد اللي غيلعب مع فريق كيعرف يلعب وسط الضغط، كيعرف يلعب على l'extérieur، واك كوديم. الوداد اللي خدت كيف كنقولوا شدت الطريق، جابوا لاعبين محترفين ولا لاعبين اجانب اللي عطاو le plus. انهم الماتش الاول، الثاني، واخا لعبوا 15 minutes 15 minutes، ولكن ماركا ودخلوا في الاجواء دغيا. مقابله مهمة وانتصار مهم لا للوداد ولا للكوديم. كنظن بان الوداد يعني هذه افضل مرحلة كيمر منها هذا الموسم، يعني تحقق خمسة ديال الانتصارات وترجع من بعيد وتكون في المركز الثاني على بعد ديال جوج النقاط من الجيش الملكي. كنظن لو ان الوداد كان عنده هذا ال parcours من البداية ما غيكونش عنده هذا فارق النقاط على نهضة بركان وغيكون من الاندية اللي كتنافس على اللقب. ولكن يعني كان ذاك الوقت اللي كنا كنتكلموا عليه باش ان موكوينا ياخذ ال rythme ويتعرف على يعني الدوري الاحترافي ويصلح الاخطاء ربما اللي كان كيوقع فيها ويلقى الطريقة وحتى التركيبة البشرية المناسبة بالنسبة لفريق الوداد الرياضي. فاخذت وقت وبالتالي ضيعت على الوداد مجموعة من النقاط. mais يعني من بعد هذه الفترة هذه ومن بعد ما يعني استقر على التشكيلة وعزوا الصفوف، فكنظن ان الوداد اليوم في افضل الحالات ديالو، خمسة ديال الانتصارات. صحيح مباراة غتكون صعيبة مع النادي المكناسي اللي ربما حتى هو يعني الاداء ديالو تحسن بواحد الشكل كبير مع السي عبد اللطيف جريندو. كنظن بان مباراة غتكون صعيبة على الفريقين بجوج. عبد اللطيف يعني عرفناه مع النادي المكناسي الاداء ديال الفريق تحسن، ولو ما كانش يعني في البداية ديال الموسم ما شرفش على التعاقدات، mais يحاول يعني في الميركاتو يعني الشتوي انه يجيب بعض اللاعبين اللي عندهم شوية تنافسية ويعني يعاونوا الفريق في بعض المراكز، ولو مازال كيعاني في خصاص بعض يعني مراكز اخرى. mais كنظن بان المباريات اللي دار مع الجيش الملكي ومع يعني الاندية الاخرى في يعني المباريات الاخيرة كان في المستوى. فكنظن هذه من المباريات اللي تقدر تعطيك يعني الانطباع على الوداد الرياضي فين وصل في المستوى، يعني واش يعني لو انه دارك الموقف من قبل كان يكون مع يعني الاندية المنافسة على اللقب، لان النادي المكناسي مع جريندو طريقه باش كيلعب طريقه منظمه، كيحاول انه يعني ما يبانش الفرق بينه وبين الاندية اللي كيلعب معها ولو تكون عندها تركيبه بشرية افضل. فكنظن مباراة صعيبة بالنسبة للوداد وبالنسبة للنادي المكناسي، لان النادي المكناسي محتاج النقاط اكثر من الوداد الرياضي. ربما الوداد كاين ذاك الصراع على المركز الثاني، ولكن النادي المكناسي باش يبعد على اكثر على يعني المراكز ديال السد اللي فيها حسنية اكادير وشباب السوالم، فخصو يحقق انتصارات اخرى باش يوسع الفارق ويضمن على الاقل يبقى مع يعني وسط الترتيب، خصوصا ان الموسم الاول اللي في القسم الاول فهو محتاج انه يبقى يثبت القدم ديالو، ثم يعني الموسم المقبل يشتغل على اهداف اخرى. فكنظن الوداد بعد هذا ال parcours اللي دار ديال خمسة ديال النقاط ديال الانتصارات، المعنويات جات مرتفعه، عزز الصفوف ديالو بلاعبين جداد، بان واخا هذاك الوقت الوجيز اللي لعبوا بانهم يعني زعما عازمين ولا عندهم يعني انهم يعطيو اضافه للفريق الوداد الرياضي، وهذا هو اللي خلينا نشوفوا مباراة في المستوى ان شاء الله. ونتمنى نشوفوا ماتش كبير، ماتش ديال الوداد والكوديم مع 4 ديال العشية في العربي الزاولي. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.